الاخوان، مبروك علينا الفوز 1-0 ضد النرويج. مباراة مزيانة الصراحة. هذوك اللي تعادلوا ماشي المغرب الاخوان، هذوك اللي دخلوا في التالي من الموزمبيق، شي لعابه هربوا من الموزمبيق وشي لعابه هربوا لمالاوي، حنا خاطينا بهم. المنتخب المغربي هو اللي كان لعب في الشوط الاول وتم التغيير ديالو في الشوط الثاني. وبغيت نهضر على واحد اللاعب اخويا، راه لا يمكن، خزانه تجري برك، اقسم بالله الا خزانه تجري برك. خويا امرابط راك بزاف اخويا انت، والله الا بزاف قدمت اخويا المنتخب، درت ايامك، خلي الناس اللي مازال صغيرة، الله راك دخلت تعرف، راك راه رجعتنا ايامات كاس افريقيا ديال 2014 و 2019. غير ارتاح اخويا، والله الا غير ارتاح لك، هذا الكاس العالم ما يخدم لكش. وزيد عليها شي وحدين خويا الكعبي ما بنتش كاع، ما بنتش تقول ما عمرك لعبت كره. وزيد عليها رحيمي زيد. اما خويا هذوك اللي دخلوا في الثاني، هاد اللاعب اللي كنقول لك دو الموزمبيق ماشي المغرب، المغرب راه ربح الشوط الاول 1-0. ايوا نتمناو يكون الخير. الصراحة اداء مزيان الشوط الاول، الشوط الثاني راني قلت لكم شنو واقع. معليش يلا نخليكم ان شاء الله فيها كاس العالم، تشوفوا في الماتشات ضد البرازيل ان شاء الله.